ميرسي بوكو. يعطيك الصحة على الانترودكسيون. صباح النور الناس الكل، إن شاء الله تكونوا بألف خير. Je vais alterner entre le français, l'arabe, parfois l'anglais. Donc باش الناس الكل تلقى راحتها في الكونفرنس هذيا. باش نعديو مع بعضنا 45 minutes. Je vais présenter كيما قالت المدام. عندكم تشات تنجموا تكتبوا فيه les interactions نتاعكم، وباش نخلي ال 15 minutes الاخرانيه pour vos questions, pour vos interactions, pour vos remarques زاده. Donc عندكم 15 minutes الاخرانيه. Le micro est ouvert. C'est à vous d'interagir, ou كان عندكم des questions par rapport à vos préoccupations ou à vos business ou à peu importe. Donc نجموا نستفيدوا ويستفيدوا اصحابكم. Donc n'hésitez pas باش تكون les questions interactives في الاخر. اليوم الكونفرنس نتاعنا اسمها social media au profit de l'entrepreneur و au profit de l'entrepreneuriat en général. باش تكون مقسمه على deux parties. une partie باش نحكيو فيها les réseaux sociaux بصفه عامه في وسط الدومين نتاع رياده الاعمال، والبارتي الاخرانيه être البارتي اللي comment bien faire. باش نحاول نعطيكم عصاره الافكار، خاطر ماكم تعرفوا منذ السوشيال ميديا منذ كبير وطويل ويطول فيه الشرح، ولكن باش نحاول نعطيكم في ال 15 minutes الاخرانيين كيما نقولوا شنو هما لي زاستوس وشنو هما لي زوتي باش تنجموا فو ميتريزي هالي ريزو سوسيو، وتحاولوا يكونوا يوليوا وسيله باش انه تقدموا بالبزنس نتاعكم والا بالبروجي نتاعكم. اول حاجه جو مو بريزونت. هوني je me présente, اسمي عليا حكيم. Actuellement je suis une freelancer في السوشيال ميديا بلانينغ وفي الكرياسيون دو كونتوني. يعني نخلق كونتوني ان فونكسيون دو كليون اللي يطلبوا. خدمت قريت في الاتش او سي وخدمت وجي اتابلي ان كلوب اسمه الاتش او سي بريس بلوس. الفي اسوسياتيف حلت لي برشا بيبان، وكان بحثنا شكون من لي زيتيديان اللي ديجا في الفي اسوسياتيف والا من لي بروف اللي قاعدين يحضروا في الكونفرنس يجموا ياكدوا كلامي انه الفي اسوسياتيف تحلكم برشا وبرشا بيبان. باغ لا سويت بديت الديجيتال من 2012. دونك بديت من البادي شيء كما يقولوا. بديت ريداكتريس ويب، بعد بشوي خاطر مغرومه بالكتيبه وكل، بعد بشويه وليت كوميونتي مانجر. خدمت في دي اجونس دو كومونيكاسيون ديجيتال على الانترناسيونال يخدموا مع دبي وتونس. بشويه ولاو عندي دي كليون. جو جير الخدمه اللي موجوده على لي ريزو سوسيو بور لي كليون هذوما. كنت زايده في منظمه الامم المتحده الانمائي، كنت مسؤوله التواصل الاجتماعي فرع ليبيا. كنت لاهيه بلي بروجي هذوما في الديجيتال، لانه عقليه الديجيتال ما زالت وقتها ماهيش شاده روحها وماهيش مبنيه على اساس صحيح. دونك بشويه قدمت في الكارير نتاعي. خدمت في اي اف ام، خدمت في العربي، نخدم توا في العربي تي في. دونك جي توشي à peu près à plusieurs domaines. اما كل مره في الديجيتال وفي لي ريزو سوسيو هكا نحاول نعطي لو بلوس والكرياسيون دو كونتوني اللي ادابتي للكليون، لانه اليوم ما تنجمش تكومونيكي بنفس الطريقه والا بنفس حتى كان الزوز مثلا عندهم فيسبوك كما نقولوا ما نعرفش اي اف ام ومنظمه الامم المتحده الانمائي، الزوز عندهم فيسبوك الزوز عندهم باش فيسبوك، لكن طريقه البروموشن او طريقه خلق الكونتوني الصحيح لكل بلاتفورم ماهوش كيف خاطر لي دو كليون ماهوش كيف. دونك اشاك فوا يفو سادابتي. هذايا الكورسوس نتاعي حاليا كما قلت لكم. نكمل في الدكتوراه نتاعي و ميم طون جو سوي فريلانسر في الكرياسيون دو كونتوني بصفه عامه. فما دي كرياسيون دو كونتوني اللي بيغمون لي انا، وفما بيان سور الكرياسيون دو كونتوني اللي للي كليون اللي ادابتي للي ريزو سوسيو نتاعها. به حتى حد ما ينجم ينكر انه اليوم السوشيال ميديا اقتحمت حياتنا بطريقه
بسيطة وسهلة. كان نرجعوا بالتوالي شوية 20 سنة التالي ولا 15 سنة التالي، اللي في عمري هكايا يتفكروا انه كنا كي يبدا عبد شاد تليفون هكا يشد في التليفون ويدور فيه التليفون يمين ويسار، ديريكتومون يجي في مخنا انه يلوج على الريزو باش يعمل مكالمة. اليوم تبدلت العقلية تبدلت العادات اللي موجودة فينا، ولي ريزو سوسيو ولاو موجودين في العادات هذيا. اليوم انك تشوف شخص في الشارع يدور بتليفون ديريكتومون باش يجي في مخك انه انسان قاعد يعمل في سيلفي والا يصور في حاجه. وسائل التواصل الاجتماعي وهي اسمها على جسمها للتواصل، كسرت حواجز كما قبل التاكسيفون وقبل التليفون اللي شخص بعيد ما تنجمش تشوف تصويرته والا تسمع صوته بوضوح. اليوم بان سامبل تليفون بسيط اليوم تنجم تشوف الشخص اللي تحب تحكي معاه بتقنيات عاليه، تنجم تتفاعل معاه، تنجم تنيمي كيما هكا كونفيرونس والا فورماسيون ولا سيسيون. دونك قربت المسافات وسهلت برشا العادات والتقاليد نتاعنا هذايا في الفي بيرسونيل والفي سوسيال نتاعنا بصفه عامه. وهذا ينطبق برشا على البزنس او على رياده الاعمال. اليوم ما نجموش ننكروا انه السوشيال ميديا كانت قنطره التقاء بين لي زونتربرونور وبين الفرص اللي تنجم تجيهم والفرص اللي ممكن ما كانوش يحلموا بها ولكنها قربت لهم باللي ريزو سوسيو. ما نجموش نحكيو على لي ريزو سوسيو بالنسبه للانتربرونيا من غير ما نذكروا كميه الفرص وكميه والنمبر الكبير اللي موجود على لي ريزو سوسيو اللي خلى لي زونتربرونور اليوم تسهل عليهم المهمه في لي ريزو سوسيو وينجموا يستقطبوا اكثر عدد ممكن من الفرص. فرص في لي كليون، فرص في لي بارتنير، فرص في لي انفستيسور. فالمسافه قربت وهذا ما لاحظوه معناها المختصين وحاولوا انه يبنيوا عليه بشويه بشويه باش انه يكون لي ريزو سوسيو اللي تعملوا من الاول للفي سوسيال نتاعنا العاديه يوليو مصدر رزق للي زونتربرونور وللاعمال وللبزنس بصفه عامه. به فما جمله كتبتها انا لهنا في الديابو. On ne le répétera jamais assez. Tout entrepreneur ou toute entrepreneuse doit utiliser le digital. Il ou elle doit être visible aussi bien autant que dirigeant ou dirigeante, mais aussi la start-up ou le business نتاعو. اش معناه؟ مانيش باش نقعدوا مانيش باش نحكي لكم اليوم على أهمية الديجيتال وهذاك متفاهمين فيه الناس الكل، لكن أهميته اليوم بوغ ان انتربرونور وبالنسبة للبزنس نتاعو ما يشكوش فيها اثنين. علاش؟ على خاطر اليوم إذا كانك تحب تسوق بطريقة بسيطة سريعة توصل بأقل وقت بأقل فلوس، اليوم ما تنجمش تغمض عينيك على ريزو سوسيو بصفة عامة أو بصفة خاصة أو الديجيتال بصفة عامة. خلينا نكونوا متفاهمين إنه الديجيتال راهو موندو كبير وكبير برشا. أنا كونتر التسمية متاع إنه الديجيتال هو كان مختص في الديجيتال باش يقول لكم الكلمة هذه، باش يقول لكم اليوم صحيح الديجيتال الظاهر نتاع الجبل الجليدي هو لي ريزو سوسيو، لكن فما برشا خدمه تخدم على الديجيتال ابار صفحات التواصل الاجتماعي او الجيستيون تاعهم بهالصفحات. اليوم ما نجموش نحكيو على الديجيتال لو كان ما نحكيوش على الاي كوميرس. اليوم ما نجموش نحكيو على الديجيتال وقت اللي نحكيو على الانفلونسرز والماركتينغ دانفلونس اللي قاعد في تصاعد مستمر. هو قسم من اقسام الديجيتال. كما كأنك عندك خريطة كاملة وكل مرة عندك محطة معينة نجم تختص فيها. لي ريزو سوسيو هي سوبور والجيستيون تاعهم هو اختصاص اللي هو يسمى الكوميونتي مانجمنت، هو اختصاص معين. لكن مثلا الاي كوميرس راهو موندو اخر، الريفيرونسمون موندو اخر وفيه تفاصيل اخرى.
فاليوم أنا باش نحكي لكم على لي ريزو سوسيو بصفة خاصة، ولكن بصفة عامة الديجيتال راهو اليوم مهم ومهم جدًا بالنسبة لأي entrepreneur. الentrepreneur الشخص وزاد الentrepreneuriat اللي قاعد يعمل فيها اللي هي الstart up نتاعو ولا الbusiness نتاعو. آمم فما branding معين تخدم باللي réseaux sociaux على الشخص، وتعرفوا برشا دي ديريجون اليوم قاعدين يخدموا في الbranding نتاعهم كشخص، لأنه يمن إنه الbusiness نتاعو هذاك مش باش يدوم له، لكن الbrand نتاعو هو كشخصه هو اللي باش يدوم له وهو اللي ينجم ينفستي فيه. وفما الbranding نتاع الstart up والا نتاع الbusiness هذاك المعين اللي يلزموا قواعد كما قلت. بالنسبة للديجيتال كما حكيت لكم بصفة عامة راهو فيه أقسام، فيه الكوتي جرافيك اللي هما لي زارتيست نتاع الجرافيك اللي ما نجموش نتخليو عليهم، يعني في عصر الصورة وعصر اللون المزيان وعصر الحاجة اللي تجذب العين ما نجموش ننساو الدور نتاع الجرافيك، ما نجموش نحكيو على لي ريزو سوسيو من غير ما نحكيو على استراتيجي كامله نتاع ماركتينغ، يعني تبداها من الاول لا استراتيجي ماركتينغ ومن بعد توصل بتاتر للبارتي ريزو سوسيو. فهو دومين كبير وهو فيه تفاصيل كثيره وما نجموش نحصروه كان على الفيسبوك والانستغرام. هو الديجيتال لا يعني فقط الفيسبوك والانستغرام، انما يعني تو لي سيبور اللي يستعملوهم لي زونتربرونور في الديجيتال بصفه عامه. به يقول القائل اليوم فما مولتيتود نتاع بلاتفورم مع الديجيتال، فما مولتيتود نتاع دي ريزو سوسيو. شنيا شنيا الوسيله اللي تهمني؟ كيفاش نعرف الوسيله اللي باش تنجمني كانتربرونور؟ انا عندي بزنس معين في مثلا في الانفورماتيك، شنيا البلاتفورم اللي تمشي مع الدومين نتاعي ومع الخدمه اللي نخدم فيها؟ هو تخمام انه لي ريزو سوسيو متعدين وعمال في تصاعد، سامحوني، عمال في تصاعد. ماهوش غلط انه اليوم لي بلاتفورم تنوعوا وكثروا وطميو او موان باش تبدا عندك انت فكره وين تنجم تحط الكونتوني نتاعك بطريقه يوصل للعباد اللي كونسيرني و ميم طون البلاتفورم تخدمك، يعني تخدم السيبل هذيك اللي انت باش تمشي لها. اليوم نعرفوا الناس الكل انه طريقه مثلا التسويق على صفحات على صفحه الفيسبوك مثلا ما عندها حتى علاقه بالخدمه وبالكرياسيون دو كونتوني اللي موجوده مثلا على الانستغرام، والا ما عندها حتى علاقه طريقه الكونتوني اللي موجود على لينكد ان. يعني ثم خدمه معينه تستخدم على كل بلاتفورم، وكل بلاتفورم والخصوصيات نتاعها. ما فماش بلاتفورم خير من بلاتفورم، وما فماش بلاتفورم تجيب لك كليونات خير من بلاتفورم اخرى. هي مجرد البحث عن البلاتفورم اللي تنجم تزيدك، البلاتفورم اللي تعطيك ريزولتا اللي فيها غوتور سور انفستيسمون. لانه كيما اي انتربرونور احنا زلنا نخمو كيما اي انتربرونور انه باش نحط فلوس، وانا فما فلوس باش تعاود ترجع لي، باش نحط ماده والماده هذيك باش تجيب لي انفستيسمون. الانفستيسمون راهو مش با فورسيمون فلوس، لا نجم يكون محتوى، من المحتوى هذاك باش يجيب لي كول تو اكشن والا روتور انفستيسمون في بلاصتو. دونك الشوا نتاع البلاتفورم مهم ومهم جدا. ما نجموش ننكروا انه مثلا في المارشي التونسي الفيسبوك واحد من اكثر اللي بلاتفورم اللي قاعدين ينجحوا واللي مهيمنين على المارشي التونسي. وقت اللي نحكيو على 11 مليون تونسي موجود في تونس، نحكيو على 7 ملايين كونيكتي، يعني 7 ملايين اكثر من 7 ملايين في الاحصائيات نتاع 2020، اكثر من 7 ملايين بروفيل محطوط موجود على الفيسبوك. نحكيو على ترانش ما بين 18 و 34 سنه اللي مهيمنه على صفحات الفيسبوك. ما نجموش نحكيو زاده على، ما نجموش ننساو وما نحكيوش على التيك توك اللي اليوم مثلا واحد من لي بلاتفورم اللي قاعد مازال ما كشرش عن انيابه الكل، اليوم في تصاعد مستمر وقاعدين لي مارك قاعدين يخموا فيه، لانه فما جانب من الفكاهه والشالور هيومان المزيانه اللي موجوده في التيك توك.
اليوم الانستغرام بزنس وحده، خدمه وحدها. اليوم نحكيو على ديزانستغرامور اللي قاعدين هما بيدهم ولاو en quelque sorte des entrepreneurs ولاو وحدهم ماركه مسجله وقاعدين ينفستيو في الايماج نتاعهم وقاعدين يجيبوا في دي روتور دانفستيسمون كبار وكبار برشا. نحكيو على ارقام ضخمه لهنا في تونس. وهو ما خلى لي زونتربرونور ولي بزنس والماركات يتعاملوا معاهم لانهم عندهم الاسبري نتاع لونتربرونيا، عندهم لا كرياسيون دو كونتوني اكسي على البزنس. اليوم اكبر الماركات قاعده تخدم مع لي انفلونسور، ولانه الروتور دانفستيسمون كبير وكبير برشا، ما نجموش ما نحكيوش على سهوله المحتوى اللي يوصل للسيبل، يعني يوصل للعباد اللي تحبهم يكونوا كليوناتك، يوصلوا للسيبل بطريقه سهله سريعه وافيكاس، ويمكن اكثر برشا من الماس ميديا، من التلفز، من الراديوات. ويمكن زاده الكو معناها الثمن لعب في فافور في فافور لي انفلونسور ولي انستغرامور، لانه قدر ما هما يخلقوا محتوى، قد ما البري نتاعهم بارابور لي سبوت تيلي ولا لي سبوت راديو ديما البري نتاعهم كونكورونسيال عليهم، والمحتوى ثري وثري جدا. دونك لهنا حكيت اكزامبل باش نحكي لكم على انه لي ريزو سوسيو اليوم مهيمنين موجودين. كل بلاتفورم عندها لي سبيسيفيسيتي نتاعها، كل بلاتفورم زاده عندها لي كي بي اي نتاعها، يعني لي زانديكاتور دو بيرفورمانس، يعني باش تنجم تحسب وتعرف روحك انت نجحت بوبليكاسيون هذيك والا لا، نجح المحتوى هذاك والا لا، وصل للعباد اللي حاجتك بهم والا لا. فما دي كي بي اي 90% او 80% خلينا نقول من لي كي بي اي موجودين بطريقه غراتويت. يعني اليوم تدخل على صفحه على الفيسبوك تنجم تلقى لي ستاتيستيك، على اليوتيوب كيف على الانستغرام كيف. دونك هذوما لي ريزو سوسيو يوفروا لكم خاصيه لي ستاتيستيك، ولاو لي ستاتيستيك واضحين ظاهرين، تنجم تفهم شنو هي ليتاب اللي من بعد، شنو هي الحاجه اللي لازم تعملها من بعد. دونك هذه حسب التقريب لمحه هكا صغيره على لي ريزو سوسيو واهميتها بالنسبه للي زونتربرونور. به يقول القائل علاش اليوم لي ريزو سوسيو مهمين باش نجم نوصل الستارت اب نتاعي، ولا نوصل الماركه نتاعي، والا نوصل انا كانتربرونور تولي عندي براندينغ معين شخصي. اول حاجه ثلاثه هما 3 ريزون. اول ريزون اللي هو انه الببليك اي اكسيسيبل. كي نحكيو على 7 ملايين موجودين على الفيسبوك ومتاحين موجودين على بلاتفورم واحده، نحكيو على ببليك اكسيسيبل، ونحكيو على شيفر اكبر حتى من اكبر تلفز اللي موجودين. يعني الاودينس اللي موجوده على لي ريزو سوسيو اكبر من التلفز واكبر من الراديوات. فالببليك الي تري اكسيسيبل، والببليك هدايا مش كان في تونس برك، يعني الببليك نتاعك ينجم يكون سي لو ببليك اللي البرا. يعني اذا كانك مثلا ستارت اب باش تخدم على المارشي انترناسيونال، اليوم الببليك نتاعك موجود على الانترنت وتنجم توصل له بطريقه سهله وبسيطه وباقل كو. فهذاك علاش اهميه الببليك اكسيسيبل تخلي لي ريزو سوسيو اليوم معناها خطوه مهمه في اي بروموشن لاي ستارت اب. ثانيه الريزون الثانيه هي ليزونس دوتيليزاسيون. اليوم لو كان انت عمرك 12 سنه والا عمرك 70 ولا 80 سنه، سهل ياسر باش انك تستعمل لي ريزو سوسيو. لي كود نتاع اللونجاج نتاع لي ريزو سوسيو سهل، انك تبوستي تصويره سهل، انك تعرف تكتب ستاتيو سهل مش دون لو سونس يعني ديبيل، مي دون لو سونس اون فوا تعلمته يولي سهل. دونك طريقه الاستعمال البسيطه اللي ممكن ما فماش في دي زوتي اخرين في الكوميونيكاسيون هي اللي خلات نجاح لي ريزو سوسيو بالنسبه للي زونتربرونور اللي بوتيتر ما عندهمش كيما نقولوا الدرايه اللازمه بالكوميونيكيشن بصفه عامه، ولكن تلمون لي ريزو سوسيو سهلين في استعمالهم
بوركو يولي يعرف الانتربرونور ويولي يفهم مليح كيفاش يجم يستعمل هاللي ريزو سوسيو هذوما. الحاجه الثالثه واللي هي مهمه على الاخر انه لامباكت اي تري امبورطون. اليوم مهما كانت البرودوي نتاعك ومهما كان السيرفيس نتاعك ومهما كانت الستارت اب نتاعك ومهما كان البراندينغ نتاعك تنجم تمباكتي بطريقه كبيره وكبيره جدا. خلينا ناخذ مثال مثلا لي مارك اللي الانترناسيونال اللي قاعدين يوصلوا دي مارشي لبرا بان سامبل فيديو بان سامبل بوست. دونك اليوم ما نجموش ما نقولوش انه الامباكت هذايا اللي يخلقوا لي ريزو سوسيو هو اللي يشجع. تعرف روحك انت اليوم البرودوي نتاعك ينجم يوصل 3 ملايين و4 ملايين مستخدم من اي بلاد في العالم، هو هذاك اللي يشجعك باش انك تستعمل لي ريزو سوسيو ويخليك تكورج عليهم وما تخافش به. دونك هذوما لي ريزون بوركوا لي ريزو سوسيو نستعملوهم به. يقول قايل اليوم به اوكي فهمت لي ريزو سوسيو نتاعي، فهمت اهميتهم وفهمت لامبورطونس نتاعهم وفهمت انهم ينجموا يكونوا يدعموا لونتربرونيا نتاعي ولا الستارت اب نتاعي. باهي شنو وين ندخلهم في البروسيس نتاعي، وين نجم نميتريزيهم. خلي في مخك 3 حاجات. خلي في مخك سامحوني انه الكوميونيتي مانجمنت بصفه عامه والجيستيون دي ريزو سوسيو هما دي زوتي. يعني انت عندك مواد عمل، المواد العمل هذه بالرغم سهله وبالرغم قلنا ولات دخلت في الفي كوتيديان نتاعنا واحد وكل، باش تاخذ منهم اكثر نجاح باش توصل بهم لبعيد tu dois les maîtriser. هذاك علاش اليوم نحكيو على كوميونيتي مانجمنت ونحكيو على ميتي كامل اللي هو الكوميونيتي مانجر، اللي هو الشخص اللي يتلهي بالكوميونيتي مانجمنت هذايا. اليوم نحكيو على ديجيتال بلانر، نحكيو على سوشيال ميديا اوفيسر، نحكيو على دي ميتي مختصين في لي ريزو سوسيو. فلو كان انت عندك لي زوتي هذوما وتو لي ميتريز با، وهذاك اللي صاير معناها في برشا دي فورماسيون حضرتهم وفي دي سيسيون حضرتهم، يقول لي باهي اوكي مدام عليا سي بون انا عندي باج فيسبوك ولا عندي انستغرام، لكن مانيش قاعد نتحصل على الريزولتا اسكونتي والريزولتا اللي لازمو يوصلني. نقول له سي تو افي نورمال، على خاطر tu ne maîtrises pas l'outil. انت عندك l'outil mais tu le maîtrises pas, donc il faut apprendre à le maîtriser. حاجه ثانيه انك تحط في مخك انه لي ريزو سوسيو ماهمش اوبليغاسيون تاع اكا اوه سي بون عندي فيسبوك وانستغرام ان البزنس نتاعي، لا لازمك تو لي كونسيدير كوم اون ايتاب دو كومونيكاسيون. شو معناه؟ معناه كيما تولي اهميه للتسويق مثلا في وسط مغازه ولا في وسط في سبوت نتاع راديو ولا في سبوت نتاع تيلي، كيما تعطيهم اهميه قصوى كيما تعطي اهميه قصوى للكوميونيكيشن في لي ريزو سوسيو. تعتبرها ايتاب من لي زيتاب دو كوميونيكاسيون وتعطيها الوقت اللازم، لونجاجمون اللازم، العباد المختصين فيها اكسيتيرا. الحاجه الثالثه اللي هي يعني طريقه التفكير في لي ريزو سوسيو، على خاطرهم موجودين في الواقع نتاعنا. يعني انت اليوم عندك بروفيل نتاعك على الفيسبوك ولا عندك البروفيل نتاعك على الانستغرام، فتستعمل الصفحات نتاعك للبراند والا للبزنس، تستعملوا كأنك تستعمل في بروفيل نتاعك. or que le community management pour des marques c'est un processus organisé. يعني لازم تنظيم، ماهوش البروفيل نتاعك بيرسونيل، ماهوش كان ما تستحقوش للبزنس نتاعك والا عاملوا هكاك للجو وكهو ما تستحقوه. معناها مش لازم عليك تكون منظم. باغ كونتر لو كان عندك صفحه للبزنس نتاعك لازمك تكون منظمه بالكدا. يعني لازم تعرف روحك شنو باش تهبط اليوم والجمعه الجايه والوقت الفلاني دونك فما ان بروسيسوس اورغانيزي. ما تنجمش تعمل هكا اوب اي باش نهبط بوست اي باش نهبط ستوري اي
البارتي هذيك نتاع آية على سوربريز من غير اورجانيزاسيون ومن غير بلانيفيكاسيون راهي تخليك تعمل برشا وبرشا اغلاط. به اي انتربرونور لازم يعرف لي زوبجيكتيف نتاع لي ريزو سوسيو والا لي زوبجيكتيف نتاع توت استراتيجي دو كوميونيتي مانجمنت. اليوم قبل ما تهبط اي بوست والا قبل ما تفاليدي اي كونتوني باش يهبط على البزنس نتاعك كسوا انت باش تفاليديه ولا باش تفاليديه لشخص اخر والا انت تحب تعرف كيفاش. فما 3 زوبجيكتيف لازمك ديما تحطهم هكا في مخك وما تنساهم جمله جمله جمله. باهي لي 3 زوبجيكتيف هذوما كالاتي. اول اوبجيكتيف اللي هو لو بارتاج. انا اليوم باش نهبط محتوى باش نبارتاجي حاجه، باش نبارتاجي معلومه، باش نبارتاجي فكره، باش نبارتاجي اكسبيريونس. دونك الهدف نتاعي هو لو بارتاج. ما حاجتيش باش باش يجيني مثلا فونت ولا لا لا، انا جو فو بارتاجي، جو فو بارتاجي اون فالور نتاع السوسيتي نتاعي، جو فو بارتاجي لي سوكسي نتاعي، جو فو بارتاجي قلق في المارك اللي انا فيها، جو فو بارتاجي حاجه. دونك لهنا لوبجيكتيف نتاعي لو بارتاج. الهدف الثاني اللي نجم يكون هو لا كوميونيتي. شو معناها لا كوميونيتي؟ انك تكبر في الكوميونيتي نتاعك، انك تفيديليزي الكوميونيتي نتاعك، انك تعمل انيماسيون للكوميونيتي نتاعك. اليوم باش نهبط مثلا كادو للاكثر شخص متابعني قديم متابعني على الصفحه نتاعي. لا اليوم نحب نزيد نكبر المجموعه نتاعي، انا عندي 10,000 يتبعوا فيا، اليوم نحب نزيد نكبر. فالوبجيكتيف انه يكون فما كوميونيتي ولاهي بالكوميونيتي هذيك كسوا باش تفيديليزيها كسوا باش تنيميها كسوا باش تكبرها كسوا باش تفيليسيتيها كسوا باش تفسر لها الكوميونيتي هذيك. دونك تو فا جيري لا كوميونيتي نتاعك. الهدف الثالث والاخير واللي هو اكثر هدف معناها معروف اللي هو لا كونتريبيوشن، اللي هو tu vas contribuer يعني les réseaux sociaux نتاعك ils vont contribuer à bâtir حاجه اللي هي في الفونت، يعني في تو سكي روتور دانفستيسمون في البلان داكتيفيتي نتاعك، في الحاجات الاكتيفيتي نتاعك برينسيبال. اليوم عندكم 20% للبرودوي الفلاني، اذا كان تعملوا انسكريبسيون على اللين هذايا ويجيكم كود برومو. دونك لهنا هذايا في اون بلان فونت وان بلان كونتريبيوشن للفونت نتاعك والبزنس نتاعك. دونك هذايا هدف اخر. اي بوست واي كونتوني لا يفي بواحد من هالثلاثه لي زوبجيكتيف اغوفوار. خذوها قاعده. اي بوست والا اي بلانينغ، خاطر احنا نخدموا باللي بلانينغ، احنا في الكوميونتي مانجمنت نخدموا باللي بلانينغ نتاع 1 و 2 سيمين كالزم. لو انه لي بوبليكاسيون اللي حضرتهم والخدمه اللي حضرتها والفيزيون اللي حضرتها لا تفي بواحد من لي زوبجيكتيف هذوما سي ا ريفوار. لي زوبجيكتيف هذوما يخليوك اشاك فوا تعرف علاش مهبط الابليكاسيون هذيك، لانه التهبيط والسلام وانك تهبط حاجه على ريزو سوسيو نتاعك والسلام راهو ما عنده وين يوصل. لازم فما هدف. ساعات البوبليكاسيون تحقق مش هدف برك، ساعات تحقق زوز اهداف، فلازم تخمم في الهدف نتاع البوبليكاسيون وفي البريزونس نتاعك في لي ريزو سوسيو. جديده قاعده هكا تكبر بشويه بشويه اللي هي لو ديجيتال انتربرونور، اللي نسميوه الديجيتال انتربرونور. شو معنى الديجيتال انتربرونور؟ هو الشخص اللي هو ان انتربرونور مي en même temps c'est lui qui gère la partie digitale في الخدمه نتاعو. دونك لهنا في تونس الحقيقه سي دو بلوس ان بلوس اليوم نراو دي ستارت ابور صغار سي او كي جير لي ريزو سوسيو، هما يقفوا على كل كبيره وصغيره، اللي هما اللي يقفوا على كل تفصيله. وحتى لو كان عندهم معاهم في الورك في التيم ورك نتاعهم وفي الخدمه نتاعهم هما في كل تفصيل موجودين. جينيرالمون اذا كان عندكم البروفيل هذا واحنا توا اون بلان
en plein entrepreneuriat ou في l'édition هذيا نتاع رياده ما نجموش ما نتعداوش على الكونسيبت هذايا نتاع le digital entrepreneur. Le digital entrepreneur il doit savoir définir quoi, définir les visions نتاعو, définir les objectifs نتاعو نتاع les réseaux sociaux. انا نحب نعمل contribution, انا اليوم نحب نبارطاجي information, donc il doit définir les besoins نتاعو, définir les réseaux sociaux نتاعو, من بعد par la suite recruter الناس اللي باش تعاونوا, خاطر ما ينجمش يعمل كل شيء وحده. اليوم انا كاخصائيه صفحات التواصل الاجتماعي بدرايه على لي ريزو سوسيو, بدرايه بشنو هو لي ستاتيستيك, لكني لا ما نجمش نكون طياره في الجرافيك مثلا. انا مثلا مانيش طياره في الجرافيك, فنجيب شخص جو ريكروت اون بيرسون اللي نجم جو بارتاج الفيزيون نتاعي معاها و en même temps تخدم لي لو كوتي جرافيك. اليوم مثلا تو سكي فيديوغرافي وخدمه على الايديتينغ نتاع الفيديو, نجم تكون عندي الفكره في مخي اللي نعطي الاكسبير اللي هو باش يخرج الفيزيون اللي انا حاططها في مخي في لي ريزو سوسيو, باش يخرجها بفورما مزيان في لي فيديو والا في لي فوتو. Donc par la suite il doit savoir piloter, donc piloter les réseaux sociaux الكل, il doit savoir tirer profit من les statistiques اللي موجودين. اش معناها تو دونجاجمون, اش معناها بيرسون اتانت, الفيو هذيك منين جات, شنو هي الداتا بيز اللي عندي نتاع لي فان اللي تبعوا فيا على الفيسبوك والا على اليوتيوب. دونك il doit piloter le projet en entier, il لازم يعرف les détails هذوما الكل, وبعد par la suite il doit savoir communiquer. يعني une fois خذا les statistiques هذوما الكل ياخذ des recommandations. مثلا الناس اللي تتبع فيا على الفيسبوك اغلبها من تونس وكلها elle préfère le dialecte tunisien. Donc par la suite il doit mentionner l'équipe نتاعو, que ce soit community manager ولا graphiste, يقول له نحب tu axes على الفيجوال, نحب دي حاجات هكا مكتوب لي بالدارجه. ف les statistiques اللي ياخذوهم il doit savoir les transformer en solutions et en actions les réseaux sociaux نتاعو. لازم يكون كونيكتي, ما تنجمش تكون ان ديجيتال انتربرونور ماكش كونيكتي, ما تعرفش شنو صاير على الانترنت. Tu dois bien veiller sur ce qui se passe sur les réseaux sociaux. لازمك تكون هكا نيوز على لي ريزو سوسيو تبدا تاكلهم ماكله, لانه خاطر سي ان دومين كي ايفولو فيسع. يعني 3 سنين التالي ما كناش نحكي, ولا 4 سنين التالي يمكن ما كناش نحكيو على التيك توك. اليوم سي التيك توك سي بون سي فاليدي وسي مونسيوني واحد وكل. فاليوم نحكيو مثلا على لي بودكاست, واليوم نحكيو على حاجه اسمها كلوب هاوس اللي هو سي ان ريزو سوسيال ديستيني للفي اي بي باش يسمعوا كلك محادثات صوتيه اللي يجموا يسمعوهم ترانش صغيره من العباد في العالم. و et encore ما لازمك sur invitation. C'est un truc qui évolue d'une manière extraordinaire. Les réseaux sociaux اليوم ماكش كونيكتي وماكش هكا تبع في tout ce qui se passe sur le digital, تلقى روحك ديما التالي وتلقى الديجيتال ديما سابقك بخطوه. به يقول قائل به اوكي سي بون, فهمنا لي زوبجيكتيف, فهمنا انه البروفيل ديجيتال انتربرونور تري تري انتريسون. به كيفاش انا عملتهم هذوما الكل, فهمت لوبجيكتيف نتاعي, كيفاش جو تير بروفيت من لي ريزو سوسيو نتاعي هذوما. اول حاجه يفو ديفيرسيفي لي فورما. راهو كل يوم تهبط فوتو, راهو سي زيد باش تقعد ديما اكسي في حاجه برك. لي فورما لي بلوز ابريسيي ساعه نبداو متفاهمين هما لي فيديو. اليوم في العالم اجمع لو فورما لو بلو امباكتون سي لو فورما فيديو. مي الالغوريثم تاع فيسبوك انستغرام وغيره il apprécie انك تو ديفيرسيفي الفورما, مره جيب مره فوتو مره ستاتيو مره فيديو. دونك il faut toujours réfléchir à diversifier les formats بصفه عامه. بعد الحاجه الثانيه اللي نوصيكم بها انه il faut poster régulièrement.
إنك tu disparais pendant 3 semaines راهو à chaque fois باش تلقى روحك الcourbe elle va descendre والcourbe à chaque fois الفيسبوك وإلا الإنستجرام وإلا اليوتيوب يعاقبك. أنا اليوم نحكيو على اليوتيوب مثلًا في الalgorithm تاع اليوتيوب لو كان تلاحظوا إنه برشا des يوتيوبر معناها فشلوا اللي هما معناها كانوا يخدموا برشا فشلوا dans le sens où ما عادش عندهم الموتيفاسيون لأنه الالغوريثم تاع اليوتيوب مثلًا il vous sanctionne كان ما تهبطش فيديو كل جمعة يعني كل مرة في الجمعة عندك فيديو à chaque fois tu disparais أكثر à chaque fois يعاقبك أكثر donc il faut poster régulièrement وهذاك علاش l'importance نتاع البلانيفيكاسيون تحضر على بكري سامحوني تحضر على بكري جمعة جمعتين نتاع qu'est-ce que tu vas poster الأيامات الجاية surfer sur des sujets tendances et de l'actualité حكيت عليها قبيليك l'importance de la veille اليوم إذا كان تعرف مثلا إنه tendance نحكيو على مثلا لي بودكاست ونحكيو على مثلا سوجي معين مثلا انا في اختصاص صفحات التواصل الاجتماعي مثلا نعرف انه التوندونس اللي هو نحكيو على الكلوب هاوس الريزو سوسيال الجديد لو كان انا جو لو مونسيون با في الخدمه نتاعي في البوست نتاعي ولا ما نكونش على بوينت دو لاكtualité باش نلقى روحي ديباسي قد ما انت تسورف على دي سوجي توندونس قد ما ولي في الدومين نتاعك سا بو اتر الدومين نتاعك l'informatique, الصحة, peu importe. إذا كانت في dans la tendance, dans l'actualité, tu auras certainement de l'interaction اللي هي recherchée par tous les entrepreneurs. Toujours mettre les abonnés à contribution. شو معناها؟ يعني احسب روحك كأنك ما تحكيش من وراء إكران، احسب روحك كأنك تحكي مع العباد اللي أنت تحب توصل لهم. Il faut toujours conditionner les abonnés اللي يتبعوا فيك والداتابيز اللي تتبع فيك pour contribuer للخدمة نتاعك. مثلا كوتي سونداج هذوكم اللي موجودين في الانستغرام مثلا فوتي البنات اسكو جو بوست هذا ولا جو بوست هذا ce genre de contenu ça plaît ça contribue انه يخلق علاقه une relation ما بينك وما بين الفان نتاعك. الحاجه الخامسه اللي هي il faut être original باهي برشا انك تنسبيري من الكونكورونس يعني شوف العباد اش قاعده تخدم فو فير لو بنش ماركتينغ كيما يلزم ولكن لازم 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 تكون عندك حاجه تميزك وتميزك انت كحب. به لي بيلي نتاع الكوميونيتي مانجمنت بصفه عامه ووقتاش لي ريزو سوسيو يجموا يعطيوك الاكل نتاع الخدمه نتاعك وقت اللي تبدا عندك اون بون كولتور ديجيتال تبدا تكون او كورون دو تو سكي سباس وقت تبني كاركتير روحك كانتربرونور والا كستارت اب تولي عندك كاركتير يميزك موجود على لي ريزو سوسيو وقت اللي فما كرياتيفيتي فما ريشيرش فما دي كونسيبت جدد فما حاجات ديكالي وقت اللي تكون كونسي على خاطر اليوم اللي الفان اللي موجود على التليفون هاك ديما يسكرولي ديما مزروب دونك you have to be straight to the point يعني ديريكتومون تبدا الفراز امباكتونت يبدا الفيزوال هكا يجذب il faut être concis لازم نحس الشالور هيومان ما نحسش روحي كاني نحكي مع صفحه روبو ولا انستغرام روبو لازمني نحس انه فما وراء المارك هذيا وراء البزنس هذيا فما شالور هيومان فما علاقه مزيانه il faut toujours se préoccuper du contenu لازم تضفي للكونتوني نتاعك حاجه تميزه حاجه تشبه للمارك نتاعك ولا للبراند نتاعك لازم الكونتوني نتاعك يحاول يكون يجذب السيبل لو ماكسيموم وفي الاخر بالكل لا كونفرساسيون لا ديرنيير سي لا كونفرساسيون الكونفرساسيون انك تخلق محادثات بينك وبين حتى في المحتوى اش قولكم في كذا علاش ما نعملوش كذا اعطيونا رايكم ف ce genre de message ولا ce genre de discours يخلي العباد تكون اتاشي للصفحه وتكون تتبع فيك وتحاول الانترياجي معك وهو اللي يخلي فما سكسي على لي ريزو سوسيو نتاعك. يقول القائل به كونتوني
الكونتوني شنو هو باش نترهي به؟ الكونتوني سي لو فون دو فو بونسي، لازم يكون ديفيرون، سي ان كونتوني ديفيرون على العباد، ما تنجمش تكون كي العباد الكل. سي ان كونتوني افيكاس، يعني يحقق لك الهدف نتاعك اللي حكينا عليهم قبليك، اللي هما البارتاج والكوميونيتي والكونتريبيسيون، يحقق لك واحد من الاهداف نتاعك. والكونتوني نتاعك لازم يعطي تجربه، يعني مثلا اليوم لو كان شي يهبط اللايف هذايا مثلا على الفيسبوك، فالرياده اليوم تعطي في كونتوني اكسبيريونسيال تعيش العباد اللي من وراء ليكران، اللي بتتر ما شافوش السيسيون نتاع رياده السنه، تشوفوا تقول تيان فما قاعدين دي فورماسيون قاعدين يصيروا على الديجيتال وسوبر وتفتق الفازه وبوتيتر العشيه يعمل انسكريبسيون اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك نحاول نعيش العباد اللي وراء ليكران الاكسبيريونس. الفورما لازم تكون عندك ايدنتيتي فيزوال، ولهنا الجرافيك مهم ومهم جدا باش يخلق لك ايدنتيتي فيزوال. لازم فما اون استراتيجي، فما دي كود كولور معينين، الاحمر علاش، الاخضر علاش، الاصفر علاش. لازم عندك ان تامبر دو فولي، حاجه ما تشبهش للعباد، حاجه نتاعك انت هكا. ولازم عندك لا ميزاجور. يعني شو معناها لا ميزاجور؟ مثلا لي فورما راهم فما قياسات معينه، القياسات نتاع الفيسبوك ما عندها حتى علاقه بالقياسات نتاع الانستغرام، القياسات نتاع اليوتيوب ما عندها حتى علاقه بالقياسات نتاع التيك توك. دونك tu dois être mise à jour par rapport à chaque plateforme. ما كانش دي كيسيون، جيسبر كانت السيسيون كلير.